مانيش باش نطول عليكم خاطر برشا من الاخوات دخلوا افاضوا، فقط عندي فيما يخص التوطئه. في الفقره الرابعه في التوطئه ورد من بين معناها المكتوب في ولحق الشعوب تقريب مصيرها ولحركات التحرر العاجله، وعلى راس حركه التحرر الفلسطيني اقترح حذف كلمه العاجله لانها ضمنيا تعني ان هناك حركه تحرر غير عاجله. المقترح الثاني فيما يخص صلاحيات الرئيس حصانه فصل 68 حول حصانه الرئيس، وهناك يذكرني بالتعديل الذي أجراه النظام معناها النظام السابق باش يشفي هو وعيته من المحاسبة. إذا كان الرئيس بعد انتهاء مهامه ما زال محتفظا بالحصانة سيصبح فوق عملية القانون ولا يحاسب في علاقة مع الفصل 117 من الدستور الذي حدد محاسبة الرئيس عن طريق المحكمة الدستورية بالخيانة العظمى أو اختراق الدستور. وإذا كان هناك فساد مالي أو مالي أو استعمال صلاحيات ونفوذات الرئيس تحت أي بند سنحاسبه وهو محصل خلال مهمته وعند انتهاء المهام تاعه. هذا بالنسبة للملاحظتين اللي عندي عند الدستور على مستوى الدستور. وأختم بسؤال صبرني عزيز الأخوة المتدخلين، وهو من بين المطالب الشعبية التي رفعت أثناء الثورة هي تجريم التطبيع مع العدو والكيان الصهيوني بأي شكل من الأشكال. لماذا لم يتم التنصيص صراحة في الدستور على ضرورة تجريم التطبيع مع الكيان الصهيوني؟ وشكرا.